بالك مليح تلاميذ البكالوريا، فكرة خطيرة في الاحتمالات، كيس به n كريه. تبع معايا، عندنا كيس يحتوي على n كريه، من الكريات n هادو كاين زوج بيضاء والباقي سوداء، سما البيضاء زوج والباقي سوداء. السوداء شحال يكونوا؟ هو n ناقص البيضاء، سما n كريه كي نقصوا لهم زوج نلقاو السوداء. قال لك نسحب على التوالي بالارجاع كريتين، كي تكون بالارجاع رانا في قائمة n اس p. قال لك يربح 20 دينار في كل سحبه لكريه بيضاء، يخسر 5 دينار في كل سحبه لكريه سوداء. واش يقدر يسحب شيخ؟ يقدر يسحب سوداء سوداء. قلنا السوداء يخسر 5 دينار، يخسر 5 و5 سما ناقص 10. دوك اللي يسحب كريتين بيضاء معناتها يربح شحال؟ 20 و20 مجموع 40. هنا يسحب كريه سوداء بيضاء ولا بيضاء سوداء، سما يربح 20 ويخسر 5، تسمى 15. المتغير العشوائي واش يقدر يكون؟ يقدر يكون ناقص 10، 15 و40. نحسبوا l'équipe الاحتمال تاع P لي X يساوي 40. اسحب زوج بيضاء، حنا في قائمة عدد الكريات البيضاء شحال كاين؟ كاين زوج، سما زوج سحب منهم شحال؟ زوج. شحال المجموع يعطينا؟ 4 على n اس 2. علاه n اس 2؟ parce que الكيس فيه n كريه نسحب منهم زوج. صح، P لي X يساوي 15. اسحب وحده بيضاء وحده سوداء، البيضاء شحال؟ سحب منهم وحده، والسوداء كاين n ناقص 2 سحب منهم وحده. وما ننساوش نضربوا في معامل الترتيب، parce que عندنا بيضاء سوداء تقدر تكون سوداء بيضاء، معامل الترتيب هو 2، نتحصلوا على الناتج هذا. P لي X يساوي ناقص 10، معناتها سحب زوج سوداء. السوداء شحال؟ كاين n ناقص 2، شحال سحب منهم؟ سحب منهم زوج، نلقاو هذه l'équipe. لو كان نعوضوا هادوما المجموعة تاعهم complet نلقاوه واحد. صح، هادي وهادي تروح مع ناقص 8، 4 n تروح مع ناقص 4 n، تقعد لي n au carré. n au carré على n au carré يساوي واحد l'équipe. نعوضوهم في قانون الاحتمال في الجدول هذا l'équipe. هذه هي الفكرة تاع الاحتمالات بالكيس فيه n كريه. راح نزيد ندير فيديوهات في افكار هذه على تمرين بال n كريه. ربي يوفقنا ويوفق الجميع والسلام عليكم.